صباح الخير البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. جمعه مباركة. اليوم هذا الفيديو تاع نهار الجمعة بديتها معاكم. bon، فطنت الصباح، غسلت كامل وجهي بهاد le savon تاع سوايليس، vraiment ما شاء الله. و bon، كنت تعرفوا مشط بروسيت ودرت هاد la crème hydratante هايلة ما شاء الله، يعني c'est une marque italienne je pense وماشي غالية بزاف، دير واقي 600 دينار ولا. شوف كيفاش تخلي la peau vraiment تبريي directement. انا ما كنتش صورت لكم. شربت قهوتي، قعدت شوية مع الزوجة، كنت تعرفوا صليت et tout، directement نحي الماعن تاع العشاء، خملتهم، برزت كامل الماعن، كل حاجة في بلاصتها. كنت عارفوا الكوزينة وش قاها. بصح على بالي بلي عندي الشاطرات هنايا يتبعوا فيا، وكامل شاطرات وكامل نعرفوا نديرو، c'est juste نحبوا نبارطاجيو معاكم des bons moments، enfin c'est des bons moments. ما تتنمروش على الشغل، parce que le fait قدرتي تنوضي تخدمي شغلك، ça veut dire que راكي بصحتك الحمد لله. le fait الكوزينة تعمرت بالماعن، صافي الحمد لله، مرميتك حامية ودارك عامرة وكي طيبي وكي الحمد لله النعمة راهي تدخل. alors كي يكون الشغل نقولوا الحمد لله، ما نتنمروش، نقولوا اوف دائما شغل منا. انا بالعكس، c'est vrai que حنا النسا نعياو، ربي يكون معانا. رجال تاني يتعبوا برا، ربي يقدرهم، ربي يقدرنا ان شاء الله، يعطينا صحيحتنا ويخلي ديورنا كامل عامرين ان شاء الله بالخير والربح. خلي الماعن يتعمروا نغسلوهم، يعاودوا يزيدوا يتعمروا. هاد الحكاية تاع الماعن ما يعرفوها غير اللي كيفي وكيفكم، اكو تعرفوا الماعن ما يخلصوش، c'est pas grave. bon، هنا غسلت كامل الماعن تاع القهوة، وكاين des trucs هكايا طبسيم الاخرى، كنت تعرفوا الماكلة تاع الليل، اخر الليل تخرج لك هكا ماكله، واحد يجوع في الدار. و généralement في الدار انا اللي نوض هكا من داك ناكل في الليل. Bon، غسلتهم كامل، نقيت كامل السلة هذيك تاع الماء غسلتها. ما حبيتش نطول عليكم الفيديو، درت لكم juste مقتطفات هكايا غسلت. le but تاعي اليوم c'est que ماشي la routine ولا الاخر. اليوم الجمعة حبيت نتقاسم معاكم الوصفة تاع الطعام الكسكس الجزائري الاصيل، مرقه حمراء تاع القبايل. يا البنات شوفوا هاد الوصفة، انا موالفه ندير طعام ماشي الزوخ، بنين بنين. ماما دير طعام بنين ما شاء الله، خالتي يديروا كيف كيف، ناس داري كامل، enfin بنين. بصح كليت dernièrement واحد الطعام ما شاء الله يا البنات، قوة قوة قوه. ما خرجت من هذيك البلاصة حتى ديت la recette، قلت لهم vraiment تعطولي la recette تاع هاد المرقه. bon، هي مرقه تاع اعراس، وشنو جبتها لكم بكمية صغيرة. هنا عندي لوبيا mangetout، وعندي انا البنات هاد la quantité c'est pour deux personnes ولا quatre personnes، ياكلوا فيها واحد quatre ولا انا. المهم تعشي pardon، فطرنا وتعشينا به. شوية لوبيا وزوج حبات courgettes وزروديه وطوماطيش والبصل. تحب الطوماطيش، تحب الطوماطيش، الكسكس مرقه حمراء généralement تحب الطوماطيش. قشرت كامل الخضرة تاعي، وهنا على بالي بلي تقولوا لي اللفت ما يتندرش مع لوبيا mangetout. non، eh ben هادي اللي عطات لي la recette قالت لي لا لا، قالت لي كاين deux trucs يبنوا المرقه تاع الطعام تاع مرقه حمراء تاع القبايل. اولتها قالت لك الطوماطيش، قالت لك ماشي غير الطوماطيش، قالت لك ال hachoir ما يتند قالت لك ال hachoir ما يتندرش كامل في les recettes، ما تخدميش كامل بال hachoir في كامل les recettes. enfin رانا نكبروا، رانا نتعلموا، c'est normal. قالت لي الطوماطيش ترابيها une bonne quantité، والبصل كيف كيف تاشيه بالموس، ما تدخليش كامل ال hachoir، ما لازمش يخرج الماء تاعو، تقطعيه هكا صغيور vraiment. والسر تاع المرقه تاعها اللي ولات السر تاعي تاني، ولات خرجت لي المرقه vraiment. راجلي قال لي شنو هاد الطعام بنين grave، قلت له هادي. سر المهنة وحنت يديا كما يقولوا. يعطيها الصحة لمولات la recette. هي اللفت قالت لك تشدي حبه، هي ça dépend كل quantité كيفاش تشدي حبه لفت ترابيها في الرقيق وديريها تتقلى مع البصل. انا هنا شديت طرف تاع اللحم قليتهم، تحبوا ديروا اللحم تحبوا ديروا الدجاج واش حبيتوا. انا كان عندي بقري، درت شوية زيت مغرفه صغيرة تاع السمن، قليتهم كامل حتى تحمروا bien، رميت معاهم هذاك البصل وحبه لفت اللي سكرفجتها في الرقيق. لازم vraiment شغل تسكرفجيها رقيق رقيق. انا هذيك la râpe تاع pyramide vraiment هايلة، انا عجبتني. Bon نديرو pause على هذيك la râpe. البنات اشروها اشروها عينيكم مغمضين، vraiment تشوفوا zeste de citron عندها واحد ترابي bien. نولوا للقدرة تاعنا. انا هنا قليت bien، شوفوا ما تشوفوش الفيديو هكايا شغل rapide، mais وشنو انا كنت نمد الوقت للقليان، c'est juste راني سرعت لكم، sinon نخرج لكم بواحد ساعة ولا غير في الكسكس. قليت البصل هذاك bien vraiment حتى دبال مع اللفت هذيك واللحم، ورشيتهم بشوية ملح، زدت رميت الطوماطيش. وقالت لك la sauce tomate، يعني la tomate concentrée ديروها مع القليان ماشي مع الاخر، قال لك l'acidité تاعها كامل تخليها مع الاخر، ولا درتوها مع الاخر كي تمرقوا. قالت لك ديروا الطوماطيش تاع الباطا la tomate concentrée في القليان. قليتها bien، زدت رميت معاها اللوبيا mangetout و la carotte وزروديه و la bonne quantité تاع الحميصه اللي كانت vraiment طايبه presque طايبه. زدت معاهم الكرافس، قالت لك ديروا الكرافس، الكرافس قالت لك vraiment يبنن. انا صراحة ما كنتش ندير الكرافس في الطعام تاعي الكرافس، ودوك تشوفوا السر تاع البنه، الحبق، الحبق يابس، قالت لك c'est obligatoire يكون في la sauce rouge تاع المرقه. درت له فلفل عكري، فلفل كحل والملح والكرافس وشوية حبق، خليتهم يتقلاو vraiment، نقصت النار خليتهم يتقلاو un bon moment. Entre-temps شديت طعام، انا الطعام ما نغسلوش، نديرو في قصعه تاعي، ندير لها شوية، نديرلو شوية زيت والماء يكون tiède، نعمرو هكايا يتشرب bien ونخليه يشرب وحدو، ما نغسلو ما والو. وليت للقدرة تاعي اللي كانت تقلات، قلت لكم خليتها واحد 25 minutes هكاك ولا plus وهي تتقلى، راكو تشوفوا يعني vraiment اختارت. مرقت لها، تمرقي لها على حساب الخضرة اللي درتي. انا كشتو وليت للطعام تاعي، اكوشتو شرب كامل الماء هذاك اللي درناه له وما يتعكلش ليكم، parce que شوفوا كيفاش خرج على حبه، parce que درنا له الزيت. المرقه تاعي راهي غلات، في نفس الوقت راني نشوي الفلفل. كي يجي طعام يقول فلفل حار، انا ندير الحار وندير الحلو. نحيت حليت القدرة تاعي pardon، رميت الخضرة تاعي اللي قعدت، اللفت وحبه بطاطا كبيرة وزوج حبات courgettes، وزدرت لهم قرن تاع الحار. البنات la cocotte نحيت هذاك اللحم parce que انا درت بقري، درتو غنمي خلوه في القدرة، درتو الدجاج خلوه في القدرة. انا parce que درت البقري، البقري كنت تعرفوا يشد شوية الوقت، نحيتو درتو في la cocotte باش يكمل الطياب ديالو، بصح البنه تاعو كامل رماها لي في هذيك القدرة. درت التفويره الاولى راهي تفور، والطعام كي تجو تفوروه ديروا بين طعام وطعام ديروا حبه فلفل حار تكون مغسوله خلوها تفور. هنا الطعام تاعي كان فار c'est bon، درت له الزبدة والزيت، وشوفوا المرقه كيفاش خرجت لي البنات، مرقه ولا اروع. خليكم الصورة تتحدث. كيما راكم تشوفوا الطعام تاعي البنات خرج بنه ما شاء الله. قدمته هكايا وكل واحد يقدم à sa façon. المهم جربوها وما تندموش. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. خليت لكم الخير والربح ان شاء الله. خلوا لي تعليقاتكم ورايكم في هذا الطعام.